أيا كيف ما تعرفوا توا المولد متاعنا، المولد النبوي الشريف، donc باش نعملوا العصيدة. أنا الحقيقة مانيش باش نعمل سطل كامل، باش نعمل شطر سطل، خاطر انا مانيش مغرومه بها، je نطيبها على خاطر الصغار ونبيل يحبوهم. donc هنا خذيت 2 litres d'eau، لترتين ماء، وباش نعمل عليهم شطر سطل العصيدة هذه، العصيدة الزقوقو يعني، وباش نخليهم يرتاحوا ساعتين قبل ما نبداو ال recette. Donc هذه توا باش نحضروها مع بعضنا وخليكم معانا. كيف ما تشوفوا هنا خلطتها وكل شيء، وباش نحط شطر سطل في الماء هذاك 2 litres d'eau، وكيف ما قلت لكم باش نخليه يرتاح ساعتين à peu près هكاكا ساعتين. حطيتهم هكايا، من بعد كي جا نبيل قال لي لا، علاش ما تعملهاش في هذه اللي هي، خاطر نحنا مستانسين في العادة نقليوهم chicken wings، اليوم حبينا نجربوا نعملوهم في ال oven، في ال four، donc باش نقلهم الهوني. وكيف ما تشوفوا هنا حطيتهم. Juste حبيت نقول لكم حاجة نسيت ما قلتها لكمش، اللي انا مع الخليط اللي عملناه قبيليكا وكل، راني زدت كعبتين yaourt naturel، نسيت ما قلت لكمش. توا كيف ما فوحناه هكايا باش نحطوه في ال four. انا باش نجرب حكاية ال four اول مرة، donc ونشوفوا ال résultat شنو باش تطلع. توا حطيناهم في ال four ونستناو مع بعضنا. وتوا من بعد ما حطينا ال chicken wings في ال four، donc هذيا كيف ما شفتوا حطينا نص رطل، bon مش شطر الحكة نتاع السطل الزقوقو. Déjà هذايا كيف ما نقول لكم قريتها انا في بالي باش نصفيه، يا اخي قال لي déjà tamisé، مصفي كل شيء. Donc هنا عاك الإترتين ماء باش نزيدو 150 غرام فرينة غربلتها وريقلتها و200 غرام سكر، bon في الاخر السكر. توا باش نزيد الفرينة ومن بعد نطيبوها مع بعضنا. كيف ما تشوفوا هنا باش نقعدوا نحركوا بالقدا باش ما تبداش فيها كعابر. نجم نعملها زاده بال batteuse ولا نحط هدية في ال KitchenAid، اما انا هاني نعمل فيها بشوية puisque مصفيه والزقوقو مصفي مريقل، donc هاني باش نخلطها هكايا بالقدا، بعد نحطها تطيب. كيف ما تشوفوا هني حطيتها على نار هادية و ان شاء الله هكا لونها فتح شوية bon على قبيلة خاطر زدت لها الفارينه، c'est normal. من بعد كي نزيدو لها السكر normalement تغمق. وبربي remarque لجماعة بدعة وما نعرف شنو، نحن juste على العادة استانسنا بها، خاطر توا الايامات الكل نتفرج في الباجات، هاو بدعة هاو حلال هاو حرام. Du coup ما ندخلوش بربي في موضوع حلال وحرام، خاطر برشا حاجات كل شيء حرام، النميمة، تقطيع، تاريخ، الفتنة، كله حلال حرام هذاك. Donc خليكم بربي في الفرحة، يعني حتى كان هي بدعة كيف ما يقولوا ولا يتقولوا، ميسالش، خليكم في باش تعملوا جو حلو هاوكا فازات، يعني مش لازم ندخلوا في التفاصيل تاع الدينية. كيف ما تشوفوا هنا même temps قاعد chicken wings يطيب و العشاء يكون حاضر normalement مع 7. اليوم يتسمى مخر شوية، mais bon عادي كبير يبداو يعيطوا جوعنا جوعنا جوعنا، اما هنا اليوم chargé الحقيقة ملي قمنا هكا منا، donc باش يحضر العشاء مخر. كيف ما تشوفوا هوني قاعدة نحضر. نتحرك. اما حبيت نقول لكم حاجه، راني جاتني جارية شويه، donc زدت 50 غرام فرينه وقعدت خديت شوية زقوقو مازال جاري وحاولت حليت فيه الفارينه باش زدته باش ما تتكعبرليش، وشوية اخرى تولي نزيدوا لها السكر. توا ça va هيك، باش نزيدوا لها السكر حتى لونها كيف ما تشوفوا البنات خير محلاه ولا يعني. تو باش نزيدو السكر ونخلطو dans le même، يعني نعملو نفس ال mouvement باش ما تجيش جارية. وكيف ما تشوفوا هوني فرغنا العصيدة. الحقيقة أنا كنت باش نعمل que les trois étages، من بعد قلت لا هي زقوقو، خليني نعملها زقوقو وكهو. في بالي باش نعمل pistache و noisettes. من بعد حكيت مع بنت عمتي، قالت لي خليها زقوقو مطعمها وحده، وقالت لي نحن البوفريوه هاو واحد ديما يطيبها وكل شيء، donc خليتها كان زقوقو. فما كيسان معبين هذوكم باش نعملهم من غير كريمه، باش خليها تبرد يا في الليل يا غدوه الصباح نطيب لها الكريمه. والله كيف ما تشوفوا apparemment نجحت حكاية chicken wings في ال four، ما همش شايحين يعني. وكيف ما تشوفوا هوني chicken wings حضروا وعملنا لهم سيراتشا بالزبدة وذوبناها، ومن بعد توا باش نخلطوهم ويكونوا chicken wings متاعنا حاضرين. الاولاد قاعدين يستناو و chicken wings متاعنا normalement spicy hot chicken wings. كيف ما تشوفوا لهنا الاولاد غطسوا في ال chicken wings. وكيف ما تشوفوا هوني الكريمة متاعنا تسربات. اما juste حبيت نقول لكم بالطبيعة انا الكريمة ذيك زدتها شوية عطرشيه وفي الاخر شوية زبدة باش ما تعملش اكل قشرة. donc هذه العصيده توا ما بقى لنا كان باش نزينوها. هوني باش نبداو مرحلة التزيين. حضرت الفستق، البوفريوة، اللوز. المحل جاتني شوية هذيا معجنة شوية، mais bon قلت نقدها نتصرفوا فيها وبنبداو نزينو. وهوني كملنا زينا العصيدة، وان شاء الله هي bon بنينة، اما لازم عنا واحد juge باش يقول لنا بنينة ولا. donc هذه هي العصيدة زينتها باللي نعرف وكل قدير وقدر نقولوا نحنا كل واحد شنو ينجم يعمل. وهنا عادة لازمنا نعملوا تبخيرة، لازم البخور، لازم فماش حاجة. نبخروا على عصيدتنا. مولدكم مبروك، كل عام ونحن حيين بخير. وكالعادة ما تنسونيش في j'aime و partage و abonner، وبطبيعة جماعة حرام وحلال don't worry about it، we'll take care of it، نحن وربي. يلا sur ce نقول لكم ان شاء الله مولد مبروك ونهاركم زين.